خلص أديتي بكفي، قلت لك ما عاد تبكي. شو صاير جاي؟ في شي حدا زعجكن؟ جاي عم بسألك ليش ما عم بتجاوبني؟ بصراحة خالي، راجني اليوم قالت قدام كل الموجودين انه أديتي متزوجة. وكمان مو بس هيك، الكل صاروا بيعرفوا هلأ انه أديتي بتكون بنته لدبل كار.